فأنا عندما أقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم معصوم، نعم النبي صلى الله عليه وسلم معصوم حكما مطلقة فيما يبلغه عن الله عز وجل. أما في بقية الأمور فالرسول يخطئ ويحصل منه النسيان، يحصل منه الخطأ، إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. جزاك الله خير. نفس هذا الموضوع، نفس هذا الكلام رفضته في الشيخ ابن تيمية ورفضته في الشيخ محمد بن عبد الوهاب، رفضت أنه يخطئون، قلت بل فهمنا لهم هو الخاطئ. أنت الآن تؤكد ما قلته أنا. أنا لا أحيد عما قلته سابقا يا أستاذ عمار. أنا إذا قلت كلاما أقف عنده ولا أتعداه وأعترف به وأقر. وأنا أشهد لك وأنا أشهد لك بذلك. نعم أحسنت. إذن ابن تيمية لا يخطئ والنبي الأكرم يخطئ. يا أستاذ عمار، يا أستاذ أنتم فهمتوني بطريقة خطأ. يلا أنا لما صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم. أنا أقول لك عصمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن ربه. أما في بقية الحياة الأخرى فهو يخطئ صلى الله عليه وسلم وهو بشر. طيب. والقرآن أثبت له البشرية. طيب. قل إنما أنا بشر مثلكم. هذه فهمناها فضيلة الشيخ. وابن تيمية ابن تيمية لما يأتي ويتكلم في كتبه أو يتكلم ابن عبد الله في كتبه إنما هم يتكلمون عن رسول الله فيما يبلغه رسول الله عن ربه. يعني ما يخطئ. فأين الخطأ في ابن تيمية وابن عبد الوهاب عندما يأتون بحديث رسول الله جميل. ويتكلمون أو يذكرون عن القرآنية؟ فأين الخطأ؟ طيب ما يخطئ. طيب في فتاوى، خليك من المنقولات، في فتاوى يخطئ أو لا؟ حتى في فتاوى لما تلاحظ فتاوى قال رسول الله، قال الله، يعني كلها معضدة بالأدلة. فكيف تريد مني أن أخطئ رجل وأنا قرأت كتبه ولم ألاحظ إلا أنه يستدل بالوحيين الكتاب والسنة، وأيضا هو بلغ مرتبة الاجتهاد فهو مجتهد. وأيضا لو كان أراد أن يكون له مذهب لكان له مذهبا، لكنه أصبح مذهبه حنبليا وكان ينقد حتى هذا المذهب وما يأتي فيه من اختلافات. فضيلة الشيخ يعني إذا احترمنا عقول الناس واحترمنا أنفسنا أيضا، معلش خلي أختلف معك شويتين. أنت تتكلم عن فتوى يعني اجتهاد، يعني استنباط، فهمه من الرواية، فهمه من الحديث، وتقول لي ما يخطئ. يا أستاذ عمار، أين الخطأ في ابن تيمية؟ حياك الله. فرق بين ابن تيمية والتباني يا شيخ. هذا شيخ الإسلام ابن تيمية. خلاص راح نرجع عليك السنة الداعشية شوية. له أكثر من 400 فتوى في قتل المسلم، يعني يستتاب وإلا يقتل، يستتاب وإلا يقتل. إذا وضعت هذه في مكتبته وبحثت عنها، يعني هناك باحث عدهم 420 بغض النظر عن العد، يعني الذي يجهر بالنية في الصلاة يقتل، تحريم الكيمياء، الذي يسجد على السجادة